علاوي، شو تحب اجيب لك تشرب شيء؟ هذا شنو هذا العصير بالباب هذا؟ علاوي، لا تدق باب، كنت تفتحه وتفوت. طبعا مستهدفني انت، وين ما اروح بالتلفزيون هنا تريد ترجع الناس على المقاطع مالت القديمه، مو؟ هاي ليش عود شنو معناتها؟ ابو فتيان، غير اموت عليك انا والله ابو فتيان. ترى يحبك والله العظيم. والله العظيم احبك. إيه، اخذ من الجديد يا اخي. ابو فتيان، انا شكو حكاية اقولها مسؤول عليها، انا شو اللي علاقة؟ المخرج قال لي. حلو حلو حلو. بدلت عليه؟ انت ما شفته شلون صار عصبي، دحلها وياه. يعني استاذ رائد، ترى والله يحبك، يعني حافظ كل قصايدك. اي والله. كل ابياتك حافظه. زين، ليش ما ياخذ من جديد؟ ليش يرجع على القديم؟ انطي جديد. اقرا لك؟ انطي جديد. بولاية البطيخ قالوا لي موجود. إيه. قلت انا ابو فتيان لازم اشوفه. شكرا والله. بس على شنو شكرا؟ هذا البيت ليش الك. شوفنا غير؟ لا، البيت الك هذا، لا هذا تنكر. البيت؟ إيه. انا انتقل بالقافيه مرتين بالدارمي؟ لك انت ما تستحي؟ شلون تخلي ولدي ينتقل بالقافيه مرتين؟ يعني هسه انا شنو مسوي شيء عيب؟ ما اعرف. انت شاعر؟ لا. تسألني؟ لا، بدي اشوف شنو الموضوع. اقول لك صدق، يعني شنو هذا انتقل بالقافيه مرتين؟ شو يصير يعني؟ شنو السالفة؟ انت مخرج تعرف، هو دارمي بي بس قافيتين، شنو كل قافية شكل؟ الناس شو تقول علي؟ الدارمي مالتي؟ ترى زايدة من قلت لك عندك. يريد يسقطنا، انا قلت لك يريد يسقطنا. ممكن نسد الموضوع، ممكن ممكن نسد. ترى هو الدارمي قافيتين وبطل عصير، وتفضل يا من الاستوديو استاذ، تفضل.